السلام عليكم مشاهدينا الكرام في قناة ليلى لا تنسى. مرحبا بكم جميع في حلقة اليوم. في سنة 2003 بمدينة مكناس، واحد السيد عنده واحد السيارة بيكوب دايرة لها واحد بيع وشرية، مرة كيبيع لها الخضرة، مرة يبيع لها الديسير. وهاد السيد هذا تا معروف بواحد اللقب كيقولوا ليه مول البنان. يمشاو هو واحد السيد اخر صاحبو كيشريو السلعة وكيبيعوها ويقسموا الارباح بيناتهم. هما صحاب استثني حدا بعضهم، كبروا مع بعضهم، متفقين مع بعضياتهم وهذا الامور بيناتهم. هاد السيد هاد مولي بنان مزوج، وحتى صاحبو حتى هو مزوج، كيظنوا خدامين على راسهم بهذيك الطوموبيل، كيبيعوا البنان يبيعوا الخضره كل مره واش كيبيعوا. وفي العشيه كل واحد كيروح للمحل ديالو عنده وليداتو خدامين بالحلال وخدامين بدراعهم، الله يسهل عليهم. هاكي امور هكا بيناتهم. ازرب على هادي منوال حسن واحد النهار هذا في مول بيكوب اقترح على هذا بصاحبه وحرك سراح، قال لي علاش ما نشريو شي مرسيدس سميتها مسبعه ونكبروا المشروع ونزيدوا فيه السلعه ونبيعوا نشتريو كثار، ويدخل معنا حتى واحد السيد نسيبي خذ الزوج ديالي. هذا مولي بنان الصراحه في الاقتراح هذا فكر انه يطور المشروع، كبروا المسائل ديالهم ويزيدوا السلعه كثر، بالتالي غتفصلوا طوموبيل كبيره وغيزيدوا شريك اخر اللي هو نسيبو. هذا صاحبو قال لي مرحبا، حتى هذا نظر وهذه فكره مزيانه، وباع هذيك الطوموبيل بيكو وتفارض هو وصاحبو، غير هو وصاحبو، واشتراو السياره مرسيدس 207 وخدموا معاهم نسيبو. اخذ الزوج ديالو ولاو كيمشيو للمارشي يجيبوا الديسير يجيبوا الخضره، كيضربوا في احياء كيبيعوا، الارباح كتقسم مع بعضهم، كيقسموهم بكياسه متعافتين والامور بخير على خير. بقات الامور في هذا هات بيناتهم حتى لواحد الصباح هاد مول بيكوب، حنا نبقاو نسنيو مول البنان احسن. هاد مول البنان جا نسيبو الدار كالعاده في هذاك الصباح باش يعمروا الطوموبيل ويخرجوا يمشيو يخدموا. قال له شوف فين مصطفى، ذا ثينك مصطفى راه جاش البارح اصلا للدار. قال له واش ما باتشنا؟ قالت لا ما باتش في الدار. قال راه يمكن غيكون بات عند مو، راه عيانه شويه، راه يقدر يكون بات عندها، انا راه ما عندي لا تليفون باش نتصل بيه لا والو. الدار ديال الام ديالو ما بعيداش بزاف، كيما تما في الدوار على بعد تقريبا شي 100 او 150 متر. هاد نسيبو هذا دخل الدار عند حتو فطر معاها، قال غنتسنى مصطفى راه كان بيت هاد الوالده ديالو راه يجي دابا، ولكن السيد ما جاش للدار. هذاك الشريك ديالهم حتى هو جا للدار بمصطفى، لو كان دابا نسيبو تما قال لي بدي مصطفى راه ما كاينش في الدار. مشاو ليه هما في جوج اللي عند الدار مو، دكر عليها حجت عندهم السلام السلام. قال له واش مصطفى ما باتش عندك؟ دوك يمين لا ما باتش عندي، جا عندي البارح كان شاو بيا شي دواء ومن تنوقت شتو. اتصلوا بيه في التليفون ديالو ولكن التليفون كيصوني هو ما كيجاوبش، الموبيل ما كايناش تما، لحظه الدار ديالو لحظه الدار ديال الام ديالو. اذا هاد السيد هذا بما انه ما باتش في دارو وما باتش عند مو، فين غادي يكون جا هاد السيد هذا؟ او كيسولوا هنا يسولوا هنا يبحثوا هنا يبحثوا هنا، حتى قال لهم واحد السيد دا ودي راه مي شفت الطوموبيل ديال مصطفى، راه هو واقف حدا طنطا واقفه تما، ولكن هو راه ما بانش ليا الطوموبيل كاين تما ولكن هو راه ما شفتوش. مشاو عنده لحدا القنطه وبالفعل لقاو السياره تما، ولكن السيد ما كاينش. فتحوا الباب الخلفي وهنا شنو غادي نلقاو؟ هذا الاوس مصطفى طايح تما ومقتول، كان منظر فظيع، دماء كثيره بعين المكان، دماء كثيره جدا بالسياره. السيد رينا اوسيم مذبوح. هنا تعشني البارك الملكي حتى واحد المقبره كابلي تصلوا للجدرميه الحل باي مكان. شافوا السياره حسب محضر المعاينات الجدرميه، لاحظوا بان السياره واخده عكس اليمين ديالها، يعني مستوقفه على الحقاوطه كيف كنقولوا، وبالدارجه كنقولوا الطوموبيل واخده راحتها. اي هاد السيد هذا جا هنايا باش ياخذ راحته او باش حد او
في معاينات أولية في الضحية كيبان بأنه طايح مسجات على الوجه ديالو، أي طايح على وجهه، سي واحد طعنا في الظهر ديالو. كذلك عنده ضربة في العنق، كيف كيما ندبوه في هذه المهنة صمتنا باش نستعمل هذا المصطلح ديما تأثير في النفسية. أو حدا تما واحد التليفون ديالو أو واحد السوسي وركيف واحد البراد ديالتي وكاينه واحد البوطه تما وبقاو كاس واحد. واش هاد السيد جاب وحدو هنا؟ حنا غادي نشوفو. الجيوف ديال الضحيه ما يبقاو فيهم لا فلوس لا والو. هذاك نسيبو الشركه ديالو كيقولوا ودي حنا خدامين مع هاد السيد هذا، حنا مشتوكين كاملين كنصدموا في الطوموبيل هادي كنبقاو نشريو عليها. واليوم في الصباح كالعاده موالفين كنجيو عندو الدار كنستفو السلعه ونقادوها وكنخرجو نضيعوها. ولكن اليوم هاد الصباح هذا حنا جينا عندو ما البيراش. هاد مسيب قال لي مولدي هاد الراجل هذا راه نسيبي مزوج بالاخت ديالي، وجيت عند حتى هاد الصباح قالت لي راه ما باتش في الدار. ومشينا حتى للدار ديال الام ديالو كنسولو عليه وهبطنا حتى هي باللي ما باتش عندها. وحنا كنسولو عليه حتى انا كاين واحد السيد وقال لنا بلي الطوموبيل ديال مصطفى راه واقفه حدا مقنطره. وجينا هنايا لما جينا كنتفاجئوا بانه مقتول هنا في الطوموبيل وخبرناكم السيد. هذه هي الاقوال ديالهم. عاد اتخبرت النيابه العامه بالامر مقلاك الجثه ديال الضحيه مستودع الاموات. خداو الجدرميه التليفون ديال الضحيه وخداو ما يفيد تمايا داك السيسي وداك كيف داك البراد داك المسائل يتقدر تفيد في البحث. التليفون ديال الضحيه تحت المكالمات الصافره والوالده. الجدرميه لقاو تما شي مكالمات وارده، يعني شي حد يعني اشخاص متصلين به اللي هما نسيبو وهذاك الشريك ديالو، ولكن متصلين به في هذاك الصباح. البوليس او عفوا الجرميه قالوا غادي نشوفوا اخر مكالمه اللي كان كيبارح قبل 12 ديال الليل، يعني اخر واحد تلاقى معاه. حنا دابا هاد جوج مكالمات حنا عرفناهم وعندهم تبرير اللي متصلين بك يقولوا ودي حنا صاحبنا هذا والشريك ديالنا سي نورمال غادي نتصلوا به. قالوا غادي نشوفوا المكالمات اللي ولدات البارح قريت 12 ديال الليل. ديروا لهاد المسيبو هذا انت اتصلتي بيه اخر مكالمه كان ببارح. خلي المكالمه ديال الصباح، المكالمه كانت ببارح تقريبا ونعشي شي 6:30 هكاك 7 تاع. قالوا لي شنو النفاد من هذه المكالمه؟ علاش اتصلتي بيه؟ قال لي مودي حنا البارح سالينا خدمه ماشي 6 ديال العشيه تقريبا. قال لهم هو بقى في القهوه وانا وهاد السيد هذا اللي الشريك ديالنا مشينا نزديو واحد شال المحل ديالو. ايما انا مشيت با بدات الحوايج ديالي دوشت كلت شي حاجه وعاود اتصلت بيه قلت له واش انت باقي في القهوه؟ قال لي انا مازال في القهوه. قلت له صافي ما نجي عندك. وبالفعل جيت عنده وبقيت جالس انا وياه في القهوه حتى شي 9 ديال الليل وتفارقنا مزيان. قالوا لي غتوريني هاد المقهى اللي كنتي جالس انت وياه فيها. وبالفعل مشى معاهم لواحد المقهى دخل الجدرميه تما كيسولو واحد النادل. الصراحه بلي فعلا البارح كان هاد السيد هذا هاد النسيب كان مع السي مصطفى اللي هو مول بنام كانوا بزوجنا في قهوه. داروا لي واش كانوا داير هما بجوج؟ دايرين كانوا داير هما بجوج. ايوا ما عادش خرجوا. داري ما انا سيدي اللي عنت عليه هو اما هذاك السي مصطفى خرج هو الاول نشا وبعد واحد المده تقريبا شي ساعه ولا هذا عاد خرج هاد نسيبو هذا. دونك فعلا هذاك نسيبو قال له تين الحقيقه قال بلي فعلا تفاقت انا وياه في قهوه. هذاك الشريكهم الثاني بعتو مع الجدرميه حتى هو قال لي مودي ما راه ملي تفارقت معاه امبارح ما ديك الساعه ديال العشيه مشيت لداري من هذيك الوقيته ما بقاش خرجت من الدار. اكيد غيمشيو مع الجدرميه للدار مشاو مع الدار ديالو وتاكدوا من خلال المصارحه بيه الزوجه ديالو وواحد بنته اللي تكون تقريبا في عمرها ديك 16 17 سنه. كيقولوا فعلا لما جا هذيك الساعه السانس ما بقاش خرج من بعد من الدار دا. ولكن هذاك نسيبو هذيك الحق معلومه بالسيز هو بناه صافي بواحد القضيه اللي غادي هي اللي كبر على هذه المصطلح كامله. قال لي مودي
انا نسيبي البارح لما كنت انا وياه في قهوه راه اتصل بي شي حد في التليفون وحزن عنده جاتو مكالمه انا ما عرفتش شكون اتصل بيه ولكن على اكرا ديك المكالمه خرج مشى. غريبة هذه هي ان الجدرميه لقاو بلي اخر مكالمه كانت عند الضحيه البارح هي الرقم ديال نسيبو، ما لقاوش شي رقم اخر. هنا داروا واش القاتل ربما خذا التليفون ديال الضحيه ومستحب الرقم ديالو بس ما تعرفش شكون هو ممكن. وبالتالي هنا الدرك الملكي غادي يعرضوا الهاتف ديال الضحيه على بلاطفورم النظام المعلوماتي، ولكن هنا شنو غادي يوقع؟ طاقم النظام المعلومات غادي ياكد للجدرميه بان اخر رقم اتصل بالهاتف ديال الضحيه قبل الطماج ديال البارح راه هو الرقم ديال نسيبو، راه ما كاين حتى شي رقم اخر نهائيا. ولكن نسيبو كيأكد باللي السي مصطفى لما كان معاه في المقهى كيأكدها وكيعاود يأكد باللي فعلا لما كان هو وياه في قهوه اتصل به شي حد وخرج وش عنده. كاين تضارب بولي الجدرمي شكون زعما تيخو واش غيتيخو نسيبو ولا غيتيخو الطاقم نظام المعلومات يتبع الدرك الملكي. على اي هذه كانت نقطه تحدث بعين الاعتبار في البحث ديال هذه القضيه هذه، ولكن ما غاديش يتم التركيز عليها بناء على عده عوامل. ان البحث مازال في ليطا انيسيال ديالو في البدايات ديالو، بالتالي تحدث هذه النقطه بعين الاعتبار ولكن غادي يكملوا البحث. الزوجه ديال الضحيه قالت لهم باللي الزوج ديالها ما باتش شي بارح في الدار، وبانه مني خرج البارح مع الصباح مشى يخدم ما بقاش رجع للدار نهائيا. تقول واش الزوج ديالها عنده شي مشاكل او شي عداوه او شي نزاع او شي فيصل مع شي حد؟ بكي مود انا ما عرفتش ما نقدرش نقول لكم شي حاجه. الا كان عنده شي مشكل او شي عداوه مع شي حد فراه تقدروا تسولوا الام ديالو، لان انا ما تنبخش في التفاصيل ما تعاودش تجيب بحال هاد الامور. الام ديالو لما مشاو عندها يبار صراحه كاين بواحد المعلومه مهمه في البحث. بكيما سيدي ولقى راه جا عندي البارح كيما انا كنت عيان شويه، جا عندي البارح شافني وجا فيا معاه الدواء سرى عليا وعاود هج لانه كان مزروب. قال لي مورا نحلو يتشحب كيتسمعني في الطوموبيل، ولكن ما داش شكون هو هاد التخيل اللي معاه. لكن شافني عطاني الدواء وخرج بسرعه. وهنا غنشر واحد النقطه، هي ان الجدرميه المحلو باي المكان ما لقاوش ما يفيد على ان الضحيه كان ناشحه السياره. فقط الاوكيس واحد كيبعتي وهذاك يبرر بالسبسي والكيف. هاد القضيه لحد الان مازال الخيوط ديالها متشابكه، خاصه ان الام قال الضحيه تتقول بلي وليدها جا عندها البار وجار فيها الدواء وخرج بسرعه لان شي حد كان كيتسمع في الطوموبيل. ولكن الجدرميه لما مشاو لحد الانطلاق الطوموبيل كيف نقولوا مستاسيوني على الحقوبه يعني واحد اقصى اليمين، بمعنى هاد السيد هذا كان واحد تما راحته. هل يعقل ان هاد السيد هذا غادي يمشي تما في هذاك الليل وفدا مشي بوحده تما باش يرتاح؟ لا يعقل. كان على الاقل الا بغى يتمي او هذا غادي يمشي لاي بلاصه، اكيد كان معاه شي حد ولكن شكون هو الله اعلم. نسيبو كيقول بلي تفاقوا وياه في قهوه، وهذا الشيء اكد مادري الجدرميه اللي موظف على روح في السي مصطفى هو الاول، بعد واحد المده خرجت نسيبو. اذا واش فعلا الضحيه كان معاه شي حد؟ هذا سؤال مطروح. وإلا كان معاه شي حد فشكون هو؟ بالتالي البحث على الرفيق اللي كان مع الضحيه في هذيك الليله لا يستبعد انه يكون هو عاتيه، وبقى مجهول. الرفيق ديال الضحيه في هذيك الليله بقى مجهول لحد الان. حدود هاد الاقوال اللي تنصرحوا بها دابا زين ما عرفناش شكون هو. هنا الجدرميه بعد ناس تنسدت المسارات ديال البحث في القضيه هذه، غادي نرجعوا لهذه النقطه اللي كان فيها تضارب. نسيب الضحيه كيقول باللي ما كان مع راجل اختو في قهوه اللي هو الضحيه، قال باللي جا اتصال في التليفون ديالو خرج هذا القهوه. ولكن طاقم النظام المعلوماتي بعد ما تفحص الهاتف ديال الضحيه ما لقاش رقم مزيف ديال نسيبو هو اللي اخر واحد اتصل به البارح.
أما الغد ليه كيف هما فكانت مكالمة والدة ديال الشريك ديالو اللي اتصل بيه وباش يعرفوا فين هو. كاين الجدرمية كيف ديما حنا ركزوا فقط على آخر مكالمة كانت دايره قبل 12 ديال الليل. السيد ما اتصل بيه حتى شي حد، ما اتصل بيه حتى شي رقم غريب، وهذا الشيء يخليو المحققين يشككوا في الأقوال ديال هذا النسيب. قالوا واش نسيبو كذب علينا، ربما هو عنده شي علاقة بالقتل أو عارف شي حاجة وكذب علينا باش يموه الشرطة ويصب عليه أنبار المحققين. وهنا غيعاودو يستدعيو المركز عمقو معاه البحث. شنو العلاقة ديالك نسيبك؟ المهم قال العلاقة لي معاه هادية، هو نسيبي وتزوج بالأخت ديالي، هدامي مجموعين كنبيعو نشتريو، كنقسمو الأرباح عند 3 معنا حتى واحد السيب آخر. مزيان، وما بقيتي تنبير حل الدار اللي نتهج مع حنا ديال الليل. خلوه في المركز ومشاو للدار ديالو ودقوا على الزوجة ديالو، فتح كيهم الباب. السلام عليكم. السلام. دابا ولا عفاك لا غادي نسولك شي أسئلة وركزي معنا جاوبينا عليها الله يخليك. قلتي وها ديروا لي راجلك ما جد خلي باحين بار لكن مجمع السونس جاز بارو تضبا ودوش وعاود هج. قلتي ما عاود هج ايوا ماش عاود رجع للبار، لكن ما 11 ونص بين هاد الوقت هذا ديال الليل. مزيان. قالوا له واش جا معاه شي حد او جا بوحدو؟ دا كيما جا بوحدو. ايوا وسمو داس بار لمسا داك اللي حطيت ليه يتعشى واكل مع البنيه شويه، وغنضيف واحد النقطه اخر في التصريحات ديالها. وهاد النقطه اللي غادي تضيف كانت معلومه مهمه جدا. هي لما قالت لي مودي بالليل لما رجع للدار عاود رجع للدار مع شي 11 ونص، ياك يمدي انه عاود بدل الحوايج ديالو ودوش ونعس. كانت معلومه مهمه جدا. كيفاش هاد السيد جا للدار ديالو نعس السونز ديال العشيه ودوش وبدل حوايجو وهي عاود يخرج، ولما يرجع عاوتاني للدار مع 11 او 11 ونص غادي يعاود يدوش ويبدل حوايجو؟ ما يمكنش غريبه هاد القضيه هادي. كاين شي واحد غادي يبدل حوايج جوج ديال المرات بين 2 سوايع او 3 سوايع او 4 سوايع، اساسا هو بحسب ما كيقول هو كان انا جيت عند نسيبي القهوه. علاش هاك السيد دوش؟ من شاف ما كيما محققين قالوا لا الله يخليك ورينا هاد الملابس اللي بدل حوايج اللي بدل الزوج ديالو البارح في الليل. بغاو يعرفوا الملابس ديتي موخا ودخلتهم قصلف لواحد لنا حاجه بدات الحوايج ديالو. بحسب ما قالت هي دات بانها كانت غتسبرهم اليوم، ولكن بما انها كانت عندها الفاكسان ديال البنيه ديالها الرضيئه ديالها كيف نقولوا حنا كانت عندها الجلبه، فضلت هذا تما كامل في المسحه. الجدرميه فداو هذوك الملابس ديالو، وهنا غتكون المفاجاه. لما لقاو واحد الجيري، كلشي كيعرف الجيري ديال هذوك الناس اللي كيبيعوا ويشريو كيكونوا فيه الجيوب بزاف، في اثار دماء. حجزنا الجدرميه هذاك الجيري ديالو ورجعوا للمركز. قالوا يقول لنا الشريف واش انت عندك شي جرح في الصدر ديالك؟ لان الجيري لقاو في اثار الدم في الصدر ديالو وبعض النقط ديال الدم اللي تشتت في الجيري، ولكن بماء كثيره متركزه في منطقه الصدر. داير لي ملا ما عندي لا جرح لا والو. وشنو هادشي هذا هنا في الجيري عندك؟ انه بهذا هدم. لا قال لي هاد الجيري هذا راني كنت شريته غير من الجوطيه ديال السوق، اما القضيه موراني مازال ما صبنتوش، لبستو غير هكا مازال ما صبنتوش وراني شريته فيه هذيك الطبعه. ما عرفت واش دم ولا بسباثه ما عرفتش شنو هي، المهم راني مازال ما صبنتوش. إلا لم تشري هاد الجيل هذا كيف من هذا السوق اي البارح. واه الجدرميه عرضوا هذاك الجيري على المختبر العلمي. قلنا عرفك واش هاد السائل او هاد الطلاء اللي كاين على الجيري واش هو دماء او شي ماده اخرى، واذا كان دماء لازم يتم مقارنته مع الدم بالبحيه. المختبر اكد لهم بانها دماء،
يعني ديك الماده هذاك السائل اللي كان مقلع الرجل هو دم. ونتائج الهبره كانت ايجابيه، كتاكد باللي كاين تطابق بين العينات المستخرجه من الجيري وبين الدم ديال الضحيه بنسبه 90%. مزيان، اذا هذاك الدم اللي على الجيري هو الدم ديال الضحيه. هنا واجهوا نسيبو مول الجيري بنتائج الخبره وقالوا به ودي هذا راه دم، وراه هو نفس الدم ديال نسيبك. اش كتقول في هذه القضيه؟ السيد اكيد غادي يدافع على راسو، قال لهم لا انا ما يمكنش نقتل، وخاصه هذاك نسيبي والزوج ديال الاخت ديالي وما عندي معاه حتى شي مشكل، ودابا ما عندهمش حق التهموني لان الجيري اصلا انا شريته غير من الجوطيه وكذا وكذا. ولكن الجرام يديروا لي شوف لا ديالك باش نكونوا واضحين وضوح الشمس واش نكونوا فاهمين مع بعضياتنا. هذا اللي في الجيلي ديالك، هذا السائل هذا هو دم، وهو الدم كيتطابق مع الدم ديال نسيبك. هذه نقطه من اوش داوين عليها بزاف. دابا اقول لنا كيفاش الدم ديال نسيبك وصل للجيلي ديالك، حنتناقش على شي حاجه اخرى ماكش معنا ديال هذا، لان الدليل العلمي المختبر العلمي كيأكد بان هذا الدم ديال الضحيه. دونك هاد النقطه هذه قالوا لي على اساس ما خشاش معنا. حنا دابا جاوبنا هاد الدم اللي في الجيلي ديالك هو ديال الضحيه، دونك اجا كيدير عندك انت في الجيلي ديالك. وقالوا لي باش نوضحوا الامور اكثر، هذا راه كيعني بانه لما تقتل نسيبك كنتي معاه، دابا وضح لي ما كيفاش هادشي. السيد توضع لي حد بهذا الكلام وبهذا الدليل العلمي اللي ما عند حتى شي حد يفند او ينكر هذا الدليل هذا. أدلة العلمية، أدلة لا تناقش. نسيب تحاصر واضطر يعترف داري ما انا لقطة مصطفى ولا قصة نسيبو زوج الأخت ديالو حول تفاصيل ارتكابية لهاد الجريمة. كيقولوا بدي أنا كنت شريك ديال نسيبي ومعنا واحد السيد آخر، حنا كنا بالكاسة الشركة بابادياتنا. داريه ذاك النهار كان معايا فعلا في المقهى، وبنهار بلينا كنبيعو نشريو الأرباح كنت تسمع الكلاسة، هادشي حنا متفقين عليه نولون ونمار بدينا. ولكن أنا ذاك النهار لما خرجت من المقهى تقريبا مع شي 10 ونص ل 11 قال لي لقيتو جاي عندي، جاي راجع عندي، كان جاي عندي بقهوة وتعرفت معاه في الطريق. قال لي مزيان من لقيتك هنا، قال لي كي صحابي مشي سير الدار، قال لي بلاك لا راني بغيتك في هذا الموضوع. قال لي طلعت معاه السيارة ومشينا حتى التمبرا، قال لي هبطنا وطلعنا السيارة اللور. قال لي هو عما اتي وبدا كيتكيف وكيثنو بلي راني بغيت نهضر في هذا الموضوع. كنت معبا ويقول لي باللي الارباح، قال اليوم راه ما غاديش نعطيوها لك، يعني الفلوس ديال اليوم راه ما غاداش تقسم لان الطوموبيل حسرات وخاصهم يصلحوها. وقال لي بانه راه من اليوم الارباح كيما النهار نقسموا حنا الارباح بثلاثه، ولكن كل واحد غادي يعطي النص ديال الارباح ديالو حق الطوموبيل. ديال اليوم هنا عرفت بانه الطوموبيل ما خاسراش، وعرفت بانه ما كاين حتى شي مشكل في السياره، وعرفت بانه تعافت عليا هو وصاحبو بغاو ينسبوا عليا. وقلت ليه عرفت شنو غادي دير نسيبي، صافي عطيني فلوسي اللي دخلت معاكم بها النهار الاول، والله يعاونني ويعاونكم، او غير نتوما شوف مع بعضياتكم. ديري هو جاوبني وقال لي بلي الفلوس ما كترجعش، ديري بديتي معنا تكمل معنا. قال لي فلوس ما عندنا ما نعطيوك. ديرني وتزايدنا في الهضره في هذا الموضوع هذا، لان في واحد اللحظه هو جبد عليا موس. اليوم حاجه جبد عليا موس، قال محيتو لي من يدو وطيحتو الارض دارتو الضحى وذبحو. قال لي محيت انا اللي كنعرفو مزيان، كنعرف نسيبي مزيان وكنعرف واش كيسوا. قال لي ما السيني انا تنعرفو قبل ما يتزوج الاخت ديالي. قال لي مادام وصلت معاه لهذاك المستوى ديال اننا وصلنا للمشادات الكلاميه والمشادات بديال الدين، قال لي كنت عارف بانه يا اما غيقتلني او غيخصني انا نقتله. قال لي واحد فينا كيخص يموت. قال لي ملي انا اللي كنعرفو شنو كيسوى. قال لي من بعد خديت الموس وخديت لي الفلوس من جيبو. قال لي وانا غادي للدار رميت الموس في واحد البير وكملت طريقي للدار. كانت هذه الاقوال والاعترافات التفصيليه اللي تحررت في المحضر الرسمي ديالو. تقدم هذا النسيب للعداله وتحكم بالسجن 30 سنه سجن نافذ. كانت هذه مسطره
وجريمة وقصة لحلقة اليوم. جريمة شنو السبب ديالها؟ كلمة مني كلمة منك، مشادات كلاميات تطورت لنزاع مشادات باليدين، واحد جبد السلاح الابيض ديالو وشعره على الخصم ديالو اللي هو نسيبو، وهو الطمع من طرفين، هذاك طامع في الفلوس وهذاك طامع في الفلوس، زايدوا في الهضره، انتهى الموضوع بجريمه قتل. اشنو السبب؟ السبب هو العناد في الكلام، هذاك شاد ضد بهذا المعنى وهذاك شاد ضد، وتزايدوا في الهضره، واحد فيهم قتل الاخر. على شحال ديال الفلوس تقريبا؟ شحال كاع؟ ديروا حنا 5000 درهم 4000 درهم 6000 درهم كاع. الانسان هو اللي يكون سيد الموقف، اللي يكون هو المدير ديال المواقف، يدير مواقفه. كان هذا المشكل يتحل ببساطه. هذا السيد هذا كاع يسمح في حقه في ديك الارباح، ماشي مشكل، والغد ليه يقول لي مودي بالعقل حتى يبرد الانسان، ويقول لي مودي عطيوني رزقي، انا بقيتش غادي نكون معاكم، وهالموضوع انتهى. ولكن على 3000 درهم او 4000 درهم استقل الانسان غادي يضيع 30 سنه من العمر ديالو في السجن. وواحد السيد الاجل ديالو طبيعه الحال قضاء وقدر، مكتب لي الله سبحانه وتعالى انه يموت في ذاك الاجل، ولكن الانسان كيخصو يرصن شويه ويكون كيف قلنا يكون هو مدير المواقف ديالو، يديرها، كيتحكم فيها وكيعرف تكون سرعه البديهه، يعرف اش كيدير، وماشي تسامح في حقك بهذا المعنى، ولكن سامح في حقك باش ما تطيحش في مشكل، سامح في حقك مؤقتا، حيث هذيك اللحظات غدر الشيطان تيأجج الصراع وتيأجج كيلعب على العقل ديال الانسان. كانت هذه هي حلقه اليوم، نتمنوا اننا نكون قدمنا ما يفيد. نشكركم متابعينا الكرام على حسن الإصغاء والمتابعة، وإلى اللقاء في الحلقة القادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.